النوم يا ملك النوم. ناخذ سيلفي معهم. Keep running. It's okay. Keep running. هيك انظف صح؟ طلع كريم يمكن بالله الجديدة. مزبوط صح وغلط. لا لا طلع صح. ضع دائرة عيني، عيني ضع دائرة. ملك النوم يا ملك النوم يا ملك النوم ملك النوم. نعيدها عيدها. ملك النوم يا ملك النوم، أنا اسمي ملك النوم. بحب أنام كثير، بحب أنام كثير، نايم نايم نايم، أنا دايما نايم. أنا طول حياتي نايم، بحاول ضل نايم، ما نايم بحبش نايم أصحى. نايم. نايم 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 يا أنا ملك النوم. اسمي ملك النوم. طيب يا كبار، احنا طالعين على نلعب بالنادي تمرين fitness، بس هالمرة طلع منظر كريم كيف بس بشرفكم. زي ضاع دائرة. بشرفكم احلى هيك ولا باللحية احلى؟ اسأل. سؤال سؤال، انا بحب الجمهور يعني هو يعني. منظره زي الاصبع، تخيلوا اصبع وكريم نفس الاشي. امبارح اكلنا زيوت الدنيا يا جماعة الخير، فاليوم بدنا نروح نلعب fitness، بس كريم بدوش يلعب fitness. ليش بدوش يلعب fitness؟ بكره ال fitness. انا بحب ملك النوم يا ملك النوم. اكيد بيسالوا مين ملك النوم؟ فانا بدي اشرح لكم مين ملك النوم. ملك النوم عبارة عن شخص بنام باليوم من 12 ل 14 ساعة، بصحى ساعتين بريح. وبرجع بنام ساعة قيلولة، بريح تعب بريح. لأنه هذا هو ملك النوم. فهذا في شخص واحد احنا بنعرفه، صاحبنا يعني، بنام باليوم من 18 ل 20 22 ساعة، وبصحى ساعة وبريح نص ساعة بين هذول النومات، يعني باخذ له قيلولة بعد غدا بعد عشاء، انه بتعب بس. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، كيف حالك يا كبير؟ هلا بالغالي، شو اخبارك؟ هلا وسهلا. هلا شو رايك، والله. شو رايك بالله بالوجه هذا تبع كريم؟ مش احلى هيك والله؟ انظف. والله منظره زي ضاع دائرة. صح؟ انت بتحبش بس هيك انظف يا زلمه. هذا الزلمة المحترم، شفتوه؟ شفتوني لما بسته امبارح صح ولا لا؟ رائع هذا. والله ما بشبه الاصبع. والله ما بشبه الاصبع. عندك وضع دائرة. جماعة الخير، ان شاء الله كريم بده ينزل يخطب على الضفة. معاذ رح ينتحر طبعا. فاللي بتلاقي حالها مناسبة تكتب في ال comments please. طلع هي منظره منظره multiple choice. هاي هون ال boxing، هون ال boxing، وبصير في boxing فيك، فهي اغلبيتها رياضيه، شيء حلو. كريم بدك تنزل على ال boxing هلا. نروح ننزل مع بعض، يلا بشرب بكيت لغالي. بدنا ندمر بعض، يدخل عليه اي حدا، مثلا انا وكريم مثلا دمرنا. انا بتحداه على ال boxing، واللي بيخسر بيحلق شعره على الصفر. منيح؟ منيح؟ ready؟ تحدي. ready؟ تحدي. ready؟ مش اليوم. ready؟ نلعب بنرجع لها. كيف هاي بلشنا؟ رح نبلش نلعب fitness منيح. انا بحب ال fitness يعني من زمان انا بلعب fitness. هاي انا وابو خليل رح نبلش fitness. الخروف راح يلعب حديد. هي طالع كيف؟ multiple choice ضايعة، طلع multiple choice ضايعة. ناخذ سيلفي معهم. I know. Yes, yes, yes. Good, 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 good. More, more, more. Squeeze in, squeeze in. سويت دعاية بسرعة على السريع هيك. We're gonna go crazy. King of fitness. Body Attack is designed for everyone. Round two is in the house. Bounce. Drag your knees out and the feet go up. So walk the legs. Change the direction. By pushing through the floor. Great. Stay down. Up. Hey, buddy. for 2 meters and another team facing the stage as well. That makes sense? Can you please a little bit going forward? Keep going. Out. Now use your arms to jump high. Hey, the good news is, Damn, you got it with the beat and the music. At any time you want, hands under. This is your choice whenever you need to. Go. Down and right. Down and right. Push your ear. Hold. Up, up, back, and hold. One more time. Up, up, and on. Push. Let's go. One, two, back. Push it. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, stop. Go down, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 4, 3, 2, 1, stop. Stop with control, go. Stop. Wrong position. Keep running. It's okay. Keep running. Keep running. Keep running. Run, run, run. Lift your knees up. Lift your knees up. Straight to middle. Straight to middle. Straight to middle. 3 plus 1, go. 3, 2, 1, jump in and run. Have you got this? Knees out. Knees in. And then right back. Well done, girl. Do it now, April. 1. Go. Go in. Stop. 2 more times. You're doing great. Keep your chest up when you stop. Stop. One more time. Now listen, this time. Face the middle. Stop. Turn me. Let's back to some fun. يعني ولا Track 8. انا فقير. Ready to go? Please, guys. نروح. لا، شوي. نلعب بالراس، يلا نروح. نخلصها بدنا Huh? نروح نروح. لا، مش ضايل شيء، 5 دقايق. Please. كبار. أكبر. يا كبار، يا كبار. اتحدى كريم العرص وافرجيه مين عصابة الكبار. يلا زلمه يلا. انتهى هذا اللقاء بإجماع الحكام بفوز اللاعب راشد النجار. ضعت ضعت، وين الشباب؟ هيم هيم هيم. من هذه البطولة بدنا نغلبك. بدي اتحداك. يلا يلا تحدي تحدي. كان سويت ابو 10 10 ابو وش صغار يدوروا على بعض. زي الاصبع multiple choice. اذا قدحت بوكس multiple choice، multiple choice يضربني. عادي okay. اذا قدحت بوكس يا اخوان بخلي منه 10 صغار يدوروا على بعض. في عندي عصابه انا بدمروك، بلحقوك بدمروك. 10 صغار ابو غوش هيك، يا ابو غوش، 10 صغار يدوروا على بعض. بدي boxing بيني وبين كريم. بحرق على الصفر. على الصفر اللي بفوز بيخسر، بيخسر sorry. بيخسر على الصفر. بيخسر على الصفر مباشرة. boxing انا وكريم، تحدي جديد، تحدي جاي. ضامن ضامن نحطها. لا بفرجيكم. هيك هيك شنطة البوكس بس. طيب يا جماعة الخير، ان شاء الله تكونوا انبسطتوا بال vlog. هذا ال vlog هيك شوي تغيير. تمارين ال fitness بشكل عام كثير كثير مهمة، حتى للي بيلعبوا body building لازم تلعب fitness، لازم تدخل اقل اشي يوم او يومين fitness. يعني التمارين زي ما شفناها cardio وتمارين قوة وتحمل. اذا بدك بس تلعب تضخيم يعني بتصير زي الجحش كريم، فاهم علي كيف؟ بدكش تصير زي الجحش كريم، بتصير زي الصوص معاذ، فاهم علي كيف؟ حتى للبنات للصبايا كمان تمارين ال fitness هاي كثير مهمة. شفت الصبايا الموجودات؟ هاي المدربة مش طبيعية، مجنونة مجنونة، شكلها مجنون وهي يعني مش طبيعية. فبنصح الجميع الجميع انه يتدرب fitness اولا، بعدين يروح حديد يلعب body building. بس fitness لازم يكون عندك اساس. وهيك بدي انهي ال vlog وبحكي لكم سلامات يا كبار، سلام.